ايه خير. الحمد لله. لاباس؟ اش كديري؟ فين بغينا؟ واش رايح؟ صافي قلت لك شكون حيدوهم من هنا اصلا، فهمتي؟ تعطلت بزاف. oui راه ماشي تعطلت، راه البارح باش نخرج في الطوموبيل، باش نخرجوا بكري ما خرجناش، خرجنا ان شاء الله في الشهر. وصلت هنايا البارح، وصلت 9 ديال الصباح، بقيت ناعس صافي، ماشي عاد داكشي للجوج، داكشي علاش ما تعطلتش اصلا بزاف، شي 30 دقيقة باش تعطلت. يلا كنت غادا وحق الله. كلشي تيكون الناس ما شفتكش راه شهرين دابا راه ملي سافرت، فهمتي دابا ال plan كي داير؟ فاهمه. ايوا فهمتي بخير الحمد لله. توحشتك والله الا توحشتك. شحال شنو تعطلت؟ لا عجبك شنو؟ وراه شمنا زوين شوية، توحشت الوالدة والدار، بقى نبقى حاضر على القراية. la fac la fac la fac la fac. قريتك هي الاولى. توحشت الدار ولا خصني نمشي نشوف الوالدة ونشوف الدار. المهم صافي دابا شوف نخليك نمشي نشوف الدراري باش ما كان راه غادي نعيط عليك. صافي يلا سير نخليك دابا. شكون ضربك اختي؟ اختي عاونوني، ضربوا لي اختي، اختي يا من هو. اجي نقول لك اخويا، انا شنو طرا لي خويا وقت الحزه ما لقيتش شي واحد، بقيت كنشاف شي الله يشافيك. صباح الحب. فين هي؟ لاباس؟ لاباس. ريح. ايوا مال علاش هاد ال appel المزروب هادي؟ علاش؟ توحشتيني. على مال راه جوج سيمانات ما شفتك. نهار جيت والله الا مع الدراري والدوران ما كنساليش، والله ما كنسالي. الدور هاد الكونت، هاد الكونت خاصني نصايب شي اوراق عاوتاني باش نعاود نرجع في حالاتي، فهمتي؟ والله ضروري ما بقى لي والو شي جوج سيمانات وغادي نرجع. وعينا في دار كحلة. علاش؟ بالعكس. واه المشاكل فين ما كنجي للمغرب هذاك بقاو عليا المشاكل المشاكل، ما كنلقاش راحة بالي ولا راحة نفسي والو ما كايناش. راه بصح ما كتمشيش. دور دور شوف شنو كروسه. مال ديك الكروسه؟ ما عندي ما نخبي عليك. كيفاش ما عندي ما نخبي عليك؟ مال ديك الكروسه؟ ديالي. ديالك؟ اش كديري بها؟ كتمشي بها؟ كتضحك عليا. علاش غادي نضحك عليك؟ واش انا ديك النهار خليتك غادا معايا وحكا، واش تقول لي دابا هاد الكروسه ديالي؟ وانا فاش تفارقت معاك كنت غادا للدار ضربتني طوموبيل. ضربتك طوموبيل؟ ما صومنيتي ليا، ما وصلتني اخبار انايا باش عرفت انا ضربتك طوموبيل. وانا ما كانش ضربتني طوموبيل، غنبقى ندوي في التليفون، ما كانش عندي التليفون. ودابا مالك؟ ما بقيتش كنمشي. اوه كيفاش ما بقيتيش كتمشي؟ ما فهمتش هاد القصة كيفاش عندك انا. ايوا مكشابه. مكشابه؟ محلابه هادي اختي، ماشي مكشابه. كيفاش؟ معوقه هادي سير. اختي ممكن مسكينه. مالك في رجلك؟ شكون ضربك؟ ما عرفتش واحد. قولي لي. دموع فيهم بجوج ولا واحد؟ لا ما كيمشيش بهم بجوج. ولكن كيفاش انت جيتي هنا؟ شكون جابك هنايا؟ كيجيبني خويا. كيخرجني كيحطني هنا وكيمشي حتى كيرجع لي. عندك يجي يلقاني معاك هانيه؟ لا خويا صغير. صغير والله يشافيك اختي. امين خويا. ياك لاباس عليك بعدا؟ كلشي بخير. فين درتي الكسيره؟ هنايا نيت. ديك البلاصة. واش درتي مع مول الطوموبيل؟ ضربك طوموبيل؟ دابا اختي هذا اللي ضربك واش مسامحة ليه ولا ما مسامحاش ليه؟ لا لا خويا مسامحة ليه لا دنيا لا اخره. ما بقيتش كنمشي برجلي مسامح ليه. واش نقول لك اختي الله يشافيك. امين. انا نمشي، انا راه جيت سولت فيك وصافي. ان شاء الله يليا في راسك اختي. شكرا. الله يشافيك. فين الشيخ؟ فين الشيخ؟ بخير. معك مالك اصاحبي ملي دخلت انا وانت شاد الخنش هذا اصاحبي؟ طالع لي الدم. امين اصاحبي. اخويا راه كامل طالع لي الدم. مالك اصاحبي بحال هكا؟ حنا راه مبقى والو، رجعوا في حالاتنا اصاحبي وجينا عندك نشوفوك. كاين ما نخبي عليك اخويا. مالك الشيخ؟ ترى ديما كنعس كنبقى نحلم بواحد الدريه اصاحبي. اش كتبغيها ولا كيفاش؟ واش صاحب معاها؟ كنبغيها اصاحبي. كنت غادي في الطوموبيل واحد النهار وانا نضرب وانا نهرب. ضرب لي شي وحده وانت شرب؟ صح. قلبي بقى كيحاسب فيا دابا، فما الناس كنتفكرها وكنبقى لقيتيني يلاه فايق وحق الله. دخلت الطواليط وجيت هنا وتجي عندي دابا. ما عرفتش شنو هو ندير، واش عطينا شي حل؟ راه انا واحد الدريه كضارب مع شي عامين دابا وشي جوج سيمانات دابا باش ضربها شي طوموبيل، مبقاتش كتمشي ولات معوقه. هو والله كان انا خويا واش نتزوج بوحده معوقه هنايا؟ وشوف اصاحبي، واش انا مشيت شفت المرا النهار الاول خليتها مقاده، دازت جوج سيمانات جيت لقيتها معوقه اصاحبي، ما تخيلتش ليا راسي. داكشي ديال الله اخويا. اش من ديال الله اصاحبي، واش نتزوج بوحده معوقه؟ انا نمشي نبقى نخدم في برا ونجيب نضرب شي مال باش نتزوج بمعوقه. هما المعوقه ماشي مرا. اش اللي بان لك انت اخويا؟ كتبان لك معوقه مرا راه مرا. وانت اصاحبي ما خليتش ما خسرتش عليها صاحبي عامين وانا معاها، في الاخر تعوقات. باش غدير خويا نسع عليا هاد المواضيع هادي اللي بغا الله هي اللي كاينه. ايوا فهمتي يعني كي بقيتي؟ ما بقيتش والو اخويا. اش غدير؟ نخرجوا نشوفوا شي دوره. يلاه صاحبي يلاه نسى شوية. يلاه بيط يا صاحبي، يلا نوض نوض. والله تبغى نتلاقى معاها. ما عرفتش هاد البلاصة فين كاينه. عرفت هذاك النهار لقيتها تماك مسكينه باركه ومشيت عندها. قالت لي اش قالت لي؟ قالت لي والله ما نسامح لي لا في الدنيا ولا في الاخرة. ضربوا بالطوموبيل مسكين. تا هو الدريه جاره خوف كروسه. كيفاش عطينا بالدار هذيك؟ شوف صافي باش مأكد هي، انا متاكد عارفه هي صاحبي. وداك خوه يلا سير انا غنمشي عندي ناخذ الحانوت انا. السلام عليكم. السلام. السلام خويا، بخير هانيه كلشي بخير؟ ماشي السلام عليكم. لاباس الله يحفظك. كيبقى شي فرش لك؟ لا بقى شوية. كتمشي للسبيطار كديري شي لعيبة؟ ما يمكنش ما تقدرش تمشي. واش عائلتك شوية عندهم فلوس؟ ولكن كان عندهم فلوس راه ما يمكنش ما تقدرش تمشي. علاش كتمشي عندهم؟ عملية كيفاش اختي الدار مع الرجلين ما فهمتش؟ الساسو ديال الدار فهمتي، ما عرفتش شي حاجة ما فهمتش انا. الا كانت عائلتك عندها الفلوس راه يمكن لك الدواء. المهم من هادشي كامل انا راه جيت عندك ديما كنقصدك، دابا راه ضميرك كيأنبني جيت عندك بغيت نقول لك راه بسبب اش طرا لك بحال هكا. ضربتك ديك النهار بالطوموبيل وضربت، كانت عندي l'assurance هادشي اللي كاين. انت بسبابك اختي ولات بحال هكا، انت ماشي راجل، انت ماشي راجل، خليتي اختي سير بحالاتك سير. الله سمحوا لي ضميرك كيأنبني وحق الله. انا جيت عندكم دابا بغيتكم تسمحوا لي. ما مسامحين لك لا الدنيا لا اخره. وعلاش اخويا؟ حيت ضربتي لي اختي بسبابك، امي دابا ماتت وبقيت انا واختي، اختي دابا تتشل. وانا مستعد ندير عليكم اي حاجة. لا اخويا ما دير علينا والو، ابعد منك. بعد منك؟ ابعد. سامحوا لي ومن بعد. لا ما مسامحين لك لا الدنيا لا الاخرة. الله ولا خلي اختك تدوي دابا، خلي اختك تدوي لي نضرب اختك واش تسامحي. اي حاجة نقدر نديرها لك، اي حاجة نديرها لك. نتزوج بك نتزوج بك، ما كاينش مشكل. نتزوج بك الا بغيتيني مرحبا، حيت انا اللي درت دابا. جاوبيني كنتسنى في الجواب ديالك ومرحبا بك. كتزوج بيا حيت بقيت فيك بحال هكا؟ كيفاش حيت بقيت فيك؟ انا جيت دابا قلت لك بحال هكا حيت بقيتي فيا قلبي وراسي كيضرني. هو صاحبي جاي وتشوفيه والله ما نكذب عليك، ديما كنعاود ليه. ها هو جاي. صافي سير اخويا يكون خير ان شاء الله. ها هو تعطلتي امين. صلاح ريح ريح حدانا ريح. الله خويا هادي الدريه مالك؟ ممكن تفهميني شنو واقع؟ ما فهمتش هاد اللعيبة هادي. هذا هو امين، هذا بسبابك انت تفارق معاه شوليش مع بعض. انا مستعد اختي، راه قلت لك انا مستعد ناخذك ندير لك اللي بغيتي، بغيتك غير تسمحي لي هادشي اللي بغيت انا باش نتزوجو حتى من غدا مرحبا ما كاينش مشكل. كلشي كاين، الدار، طوموبيل، الحمد لله كلشي بخير. خوك تا هو نخدمو نكبروه، اش كاين في المشكل؟ المهم هو تسمحي لي هادشي اللي بغيت، حيت قلبي كيألمني وضميري وكلشي. الخدمة ما بقيتش كنمشي ليها. شنو بان لك اختي؟ صافي شكرا بزاف. فين مشى خوك؟ فين دابا؟ فين غادا نمشي؟ نوض نديك الدار. يلا يلا نوضي. نسيتها ما تقدرش. جيب الكروسه. ليش نجيب لك كروسه بلاش؟ داويتك الحمد لله، راك وليتي كتمشي على رجلك والحمد لله حنا راه عايشين. لا ماشي مشكل، كنت عايش في العذاب ديما، ولكن الحمد لله ربي دار لينا تشاوي. المهم هو ربي شافاك الحمد لله، راك تي دابا بخير، خوك راه هو خدام. فكرتينا في خويا نهار سطاني خرجتي ليا على اختي، ولكن مسكينه تكرفس معايا. الوالدة ديالك مسكينه ماتت بسبابي. بسبابي شي انا والله. ايوا راه داكشي اللي عطانا الله، بسبب الاخر نيت ما كنتش نشوفو داك النهار كاع ما كان عيط عليا هادشي كامل. ربي دابا كيف قال لك داكشي وجرحك ربي كاع ما غيخيبك. دابا تشوفيه مسكين، تشوفيه مسكين تا هو جار شي كروسه ولا جارينو بشي كروسه باش يعرف الحق. شي راجل هذا. انا ما دويش معاه، قلت لي مال المعاقات داك النهار، قلت لي مال المعاقات ما كيتزوجوش. والحمد لله ربي بغاك تمشي، ربي عطاك امتحان وعطا امتحان لداك اللي كان معاك باش تعرفي بنادم على حقيقته.